composés. غنحاول نطمي معكم غير quelques exemples ديال les exercices اللي كيتحطوا في la plupart ou bien la majorité des examens nationaux حيت لا تعمقت معكم في لو كور يعني كاينين دي نوسيون اللي ما كيتحطوش غالبا في لي زيكزامان دونك سي با لا بين غنخدموا معكم غير لا بارتي وغنخدموا quelques exercices باش تعرفوا غير لا ميثود كيفاش تخرجوا وتخدموا هاد لي سورت ديكزارسيس. سي كلير. اول حاجه خاصكم تعرفوا شنو هي لا بوبولاسيون. Population, ça correspond à un ensemble d'individus de la même espèce qui vivent dans un espace, dans le même espace, où ils ont la capacité de ils ont la capacité de se croiser entre eux. C'est la définition de la population. D'accord. Donc, concernant les autres définitions de les mots-clés, ما غاتحطش لكم غالبا لا جينيتيك population ما غاتحطش لكم QCM. Donc, غالبا ما غاتكونش هذه نعطيوها entre parenthèses. C'est clair. Donc, ce n'est pas la peine de mentionner les autres termes de la définition. Plutôt, on les exercices pour la méthode, comment on travaille. Donc, أول حاجة خاصكم تعرفوا في la génétique de population. Le cours عنده علاقة غير بالو calcul. Le calcul de quoi? Le calcul de fréquence. C'est clair? Fréquence de quoi? Fréquence de génotype et allélique. Ça fait qu'il y a la fréquence phénotypique. ولكن سي با لا بين حيت ما كتخدموش بها سولون بما انكم غتخدموا بواحد لا لوا ديال هاردي وونبرغ. هاردي وونبرغ سي ان ماتيماتيسيان الوغ كو وونبرغ سي ان ميدسان. هادو خدموا على واحد لا بوبولاسيون اللي كتسمى عقلوا عليها مزيان كتسمى بوبولاسيون كي اي تhéorique idéal. يعني عقلوا على لو تيرم كي ايديال. يعني كيفاش ايديال؟ هاد ايديال يعني حطوا بزاف لي كاركتيرستيك باش تكون عندنا واحد لا بوبولاسيون ايديال. اول كاركتيرستيك ان يكونوا هادوك لي زانديفيدو او بيان هذيك لا بوبولاسيون تكون ديبلويد. سي كلير. ثاني حاجه تكون capable de se reproduire. Capable de se reproduire. يعني عندهم واحد la capacité de la reproduction sexuelle. C'est clair. Troisième des choses, le nombre ديال la population indéfinie. D'accord. هذه la troisième. Quatrièmement, ما عمرها ما توقع لها يعني ما يكونش عندي واحد هذوك لي فاريابل يعني او بيان ما يكونش عندي مثلا واحد شونجمون او نيفو دو لا بوبولاسيون يعني هذوك لي فاكتور دو فاريابيليتي جينيتيك دو لا بوبولاسيون بحال لا ميغراسيون لا سيليكسيون ناتورال ما يكونش. دونك هنا اون فا سيتي واحد اكزومبل منهم هو با دو ميغراسيون باش ما يوقعش عندي واحد لا موديفيكاسيون جينيتيك. سي كلير. دونك هذه كاتريامون. وفينالمون خاص تكون عندي هذيك لا بوبولاسيون تكون عندي بون ميكتيك. كيسكو سا فو دير بون ميكتيك؟ ان لي كوبل يقدروا يتكروازاو يعني لي كوبل ils peuvent se croiser et les gamètes هما peuvent se croiser au hasard. يعني حتى هادي نزيدها au hasard يعني داكشي عشوائي. لا كانوا عندي هاد لي كونديسيون في لو ميليو لا كانوا عندي هادو عرفوا بان لا بوبولاسيون اي ايديال. وهادي كتابليكي لينا واحد لا لوا اللي كتسمى لا لوا دو هاردي وينبرغ. سكلا. دابا هنا تقول لكم على لي كونديسيون يعني غير تشوف وحده من هادو وبيان شي جوج ولا ثلاثه عرف لا بوبولاسيون اي ايديال. دونك خاصك تطبق لا لوا دو هاردي وينبرغ. هاردي وينبرغ اش كيقول لك؟ كيقول لك انت بغيت تحسب ليا لا فريكونس اليليك نسينا واحد ال اليليك خاصك تعتبر بان بي يعني مثلا لا فريكونس ديال ناخذ واحد السامبول اللي هو بتيت ام هادي ان سول اليل. سي كلير. وكيبان لنا بما انني درت بتيت ام سافو دير الي ريسيسيف. هذا ريسيسيف و غران ام هادي كتكون دومينونت. سي كلير. دونك هادي قال لك لا فريكونس ديال هاد لاليل ريسيسيف كنرمزوا ليها باش سي كلير. وهذا كنرمزوا ليه ب بي. وسولو لا لوا دو هاردي وينبرغ خاص تكون عندي يعني لا سوم ديال لاليل دومينون مع لاليل ريسيسيف ايت ايكال 1. هذه خاصها ديما تكون يعني الا حسبتي منها تحسب لا فريكونس ديال اليليك ديال بي و كيو وما لقيتيهاش 1 عرف عندك غلط. سي كلير. ولكن كونسيرنون لا فريكونس نزيد لكم هنا concernant la fréquence
جينوتيبيك. اش كيقول لك هاردي وونبرغ؟ كيقول لك اسيدي خاصك تكونسيديري ان اف تيتام حيت جينوتيب فيه دو زاليل، هذه غتعتبرها اش كيو سور 2، وراه هذه غير اف ام كيو وهذه كيو سور 2. قال لك عاوتاني اف غرون تام غتعتبرها بي او كاري، هذه لا دوزيام. و فينالمون قال لك اف غرون تام حيت غيكون هذا ايتيروزيغوت هو الثالث، هذا قال لك غتعتبرها 2 بيك. وكونكلوزيون قال لك بانك اون فوا جمعتي وحسبتي لا فريكونس جينوتيبيك ديال زعما كاع لا ديسوندونس ديال لي ديفيرونت سورت داليل، خاصك تلقى لا سون كتساوي شحال 2 بي كيو زائد كيو او كاري، خاصك تلقاها كتساوي حتى هي واحد. ان شاء الله يكونوا عندك كلشي صحيح. يعني من غتحسب لا سوم وما لقيتيهاش كتساوي واحد، عرف عندك زيرو. سي كلير. تقدر تلقاها 0.99 حيت ما كتاخذش لي فيرغول من لهيه حتى هي صحيحه. حتى هنايا بحال يعني تقريبا 0.99 ماشي مشكل، غالبا كتكون صحيحه. هادو هما يعني لا لوا ديال هاردي وونبرغ. دوينا كيفاش كنحسبوا لا فريكونس اليليك، فريكونس جينوتيبيك نعقلوا عليها بحال هكا، ودوينا على لي كونديسيون باش تكون عندي واحد لا بوبولاسيون ايديال باش نقدر نابليكي هاد لا لوا دو هاردي وونبرغ. دابا اون فا باسي دونك سيدي غنبداو باول كا، هو لو كا ديال لا مالادي اوتوزوميك ريسيسيف. سي كلير. انا نقرا عليكم لا كيسيون وبيان ليكزارسيس، ها هو غيكون هنايا عندكم. قال لك اسيدي لا ميسكوفيزيدوز ايت اون مالادي اوتوزوميك ريسيسيف. غالبا ما كيقولوهاش لك في لا كونسين حيت كيعتبرك حيت ليكزارسيس كيكون ليي على جينيتيك هيومان، يعني خاصك تعرف واش لا مالادي ريسيسيف او بيان دومينون او بيان لي او سيكس او با. حيت انا قلت لك اوتوزوميك ريسيسيف، يعني هنا اعتبرنا اوتوزوميك ريسيسيف. هنا في لاغب جينيالوجيك خاصك تعرف الا كان اوتوزوميك ريسيسيف، يعني غدير هاد لي كونديسيون اللي غنجبد لك دابا، يعني غنوريك الميثود كيفاش تخدم. سي كلير. دونك اسيدي نقراو عليكم السؤال. قال لك لا ميسكوفيزيدوز ايت اون مالادي اوتوزوميك ريسيسيف دون لا بريفالونس دون اون بوبولاسيون ريبوندون على لوا دو هاردي وونبرغ. هو قال لك اصلا كاينه كتابليكي لا لوا دو هاردي وونبرغ اي دو 1 سور 2500. عطيها لك بحال هكا. قال لك يعني لا فريكونس جينوتيبيك ديال هذوك اللي كيتصابوا بهذا السورت دو مالادي اي دو 1 سور 2500. هذه غتكتبها في الوسع عقل عليها. قال لك اول كيسيون كالكولي لا فريكونس جينوتيبيك اي اليليك دون سيت بوبولاسيون. يلا تبع معايا مزيان. من عطيك هاد لا سورت دو كيسيون، اول حاجه غدير عقل عليها لا بروميير ايتاب هي تكالكولي لا فريكونس جينوتيبيك. غتحسب لا فريكونس جينوتيبيك اللي هي اش؟ هنايا عندنا قال لك 1 سور 2500. انت كتجي كتفكر في راسك كتقول جينوتيبيك يعني انا خاصني ندوي على سوا كيو او كاري سوا بي او كاري سوا 2 بيك. سي كلير. دونك هذه غالبا هذه كتجمع مع هذه. الا كانت لا مالادي دومينونت كنجمعوا هادو بجوجهم، الا كانت مالادي ريسيسيف كناخذ غير هذه بوحدها. وغنوريكم لي زيكزامبل لو دوكا عقلوا لي على هذه. دونك لا فريكونس جينوتيبيك طون بان لا مالادي اوتوزوميك و ريسيسيف، يعني غنخدم بهذه، يعني انا غنعتبر بان 1 يعني اف ام صغيره il correspond à combien à 1 sur 2500. il correspond à q sur au carré حيت لا مالادي كيف دايره ريسيسيف. دونك هاد لو بورسونتاج il correspond à q au carré. هذه لا بروميير ايطاب ديما كنديرها بحال هكا، ديما كنخدمها بحال هكا. بما انني انا لقيت كيو او كاري هذه هي لا فريكونس جينوتيبيك، انا بغيت لا فريكونس اليليك. دونك اش غندير هنايا؟ لا دوزيام ايطاب هي هذه لا فريكونس اليليك ديال اليليك يعني مالاد. هذه راه باينه حيت لا مالادي ريسيسيف. دونك اش غندير انا؟ غنهز هاد كيو او كاري ولا غندير كيو ايت ايغال ا كومبيان الغاسين ديال 1 سور 2500 حيت انا بغيت اليليك هي كيو. دونك غندير الغاسين ديال هذه شحال غتعطيني تقريبا 0.02. هذه هي لا فريكونس اليليك د لا بيرسون كي مالاد. حيت علاش؟ حيت لا مالادي ريسيسيف هي كيو. سي كلير. دونك سيدي بما انني لقيت لا فريكونس اليليك ديال لو باسيون كي مالاد، غنقلب على لا فريكونس اليليك ديال لا بيرسون كي نورمال يعني ما مريضش. اش غتكتب لي نتايا؟ غتقول لي ساشون كو لا بوبولاسيون على مزيان بوبولاسيون سوي لا لوا دو هاردي وونبرغ. كمل لي هنا اش غدير؟ غتعتبر بان بي بلس كيو
est égal à 1. ياك هي هذه لا لوا دو هاردي-وينبرغ. حنا ديجا لقينا كي، دونك اسيدي غدير 1 موان كيو est égal à P. Donc 1 moins 0,02 est égal à 0,98. وهذه هي P. وانت جاوبتي. دابا انت لقيتي لا فريكونس اليليك، لقيتي بي ولقيتي كيو، ولا جمعتي هذه مع هذه غتعطيك 1. سي كلير. دونك هذه هي لا بارتي الاولى. يعني انا نعاود لكم، اول حاجه اش كدير كتحسب لا فريكونس جينوتيبيك، كتعتبر بان هذيك كيو او كاري كوريسبون ا لا فالور اللي كيعطيوك. سي كلير. وغالبا كتكون بحال هكا، لا عطاوك ريسيسيف كتهز هذيك كيو او كاري كتعطيها هاد لا فالور، ها انت لقيتيها، ها هي الاولى. عقل عليها مزيان، عقل عليها مزيان، هي كيو او كاري. من بعد اش كدير الغاسين باش تحسب لا فريكونس اليليك. واخا باقي ما كملناش لا فريكونس جينوتيبيك، ولكن حنا لو بيت ديالنا من الديبار هو نلقاو لا فريكونس اليليك باش تسهل علينا الامور. غنولي نديرو غير او كاري مضروب في كذا الى اخره. دونك اسيدي كتهز هادي كدير لها الغاسين كتعطيك كيو، وفي الاخر كتبع على الوا دو هاردي-وينبرغ ان بي زائد كيو كتعطيني 1. كدير هنا كتنقص صافي وكتعطيك بي. انا لقيت بي و كيو. دابا باش بقى ليا نحسب لا فريكونس جينوتيبيك كما بغيت. دونك انا لقيت بي ولقيت كيو، عقلوا لي على لي زيتاب. سي كلير. لقينا كيو ولقينا بي. دونك اسيدي غندير لها بحال هكا. انا لقيت لا فريكونس اليليك ديال لا بيرسون كي مالاد، يعني لا مالادي صافي. هي قلنا كيو كاري بما انه ريسيسيف، كنا كدومينو غتكون حاجه اخرى. انا نوريكم كيفاش. دونك اسيدي هاد كيو كاري ديجا حنا حسبناها، ما عندناش مشكل. هادي غتساوي لنا تقريبا، هادي غندير لها كالكول عطينا 0,004 جو بونس هي هذيك 0,04. دونك الثانيه غنجي ندير لي اف غران تام اي كوريسبون اش ا بي او كاري. ياكو الناس، حيت ام كبيره هي الدومينون. دونك بي او كاري اش كتساوي؟ لقينا بان بي كتساوي 0.98 و كيو كتساوي شحال؟ 0.02. زيت مثلا غير هادي، انا نعاودها 0.02 او كاري غتعطيك 0.00004. احنا جاوبنا على الاولى. الثانيه هادي شحال كتساوي؟ 0.98 او كاري. ما عرفتش شحال عطاتنا، نشوفوا هنا 9604. والثالثه غندير لي اف اي تيغال ام كبيره ان صغيره ام كبيره ام صغيره اي كوريسبون ا 2 بي كيو. وغادي هنا غندير ليه 2 فوا غندير ليه 0,98 فوا 0,02. شحال عطاتك اسيدي هنا؟ عطاتك 0,00392. وحنا دابا لقينا لي فريكونس ديال الايتيروزيغوت. بارفو كي كيعطيك هذا سؤال بوحدو، ملي يقول لك ايتيروزيغوت هادي غتحسبها لراسها. ايتيروزيغوت هادي غتحسبها لراسها بوحدها. والسي كلير. هادي غتحسبها بوحدها. هادي راه غدير الكاري، هادي غدير الكاري ديجا محسوبه اصلا، ما عندكش فيها مشكل. دابا ندوزو لا كيسيون الاخرى اللي بعدا. قال لك اسيدي هنايا قال لك ديدويزي لو نومبر دانديفيدو ايتيروزيغوت. هاك قال لك ايتيروزيغوت يعني غنخدم بهادي 2 بي كيو. مزيان. قال لك dans une population sachant qu'il est constitué de 20 000 personnes. قال لك غتحسب لي اش؟ قال لك غتحسب لي لو نومبر دانديفيدو ايتيروزيغوت فواحد لا بوبولاسيون لو نومبر ديالها هو 20 000 بيرسون. اش غدير نتايا؟ انت ديجا حسبتي هادي لقيتيها. غتجي هنايا اش غدير ليه؟ غدير ليه ان ديال مثلا ديال ام كبيره ام صغيره اش كتساوي؟ غتجي هنايا غدير ان فوا لا فريكونس ديال ام صغيره اللي هي هادي، وغدير هنا غدير 20000 بيرسون وغضربها في شحال؟ هذيك لا فريكونس اللي عندك هنايا تماك شحال تعطينا تقريبا؟ ناخذ نشوفو حيت ما عنديش الحساب. عطاك اسيدي هنا عطاتك 784 بيرسون. فوالا لا ريبونس. وحنا دابا جاوبنا على التمرين خفا زربا. كتكون عندي لا مالادي اوتوزوميك ريسيسيف ساهله وماهله، كتمشي بهذا لونشينمون وديما كتحط بحال هذا الشكل. شي ما كيقول لك ريسيسيف اوتوزوميك هي ماشي لي او سكس، كتخدم بهاد لا ميثود وما كتلقاش مشكل. عاود هاد لا فيديو غير 2 مرات ولا 3 وغتكارطي هادي وما غتبقاش تضيعها. قلت لكم اول حاجه كنحسبوا لا فريكونس جينوتيبيك ديال هادي، من بعد كدير الغاسين كتخرج كيو، من بعد كتخرج بي سولون لوا دو هاردي-وينبرغ كتساوي واحد يعني بي بلس كيو ايتيغال 1 كتلقاها ديريكت. ومن بعد هادو كدير لهم الكاري وفي الاخر ها انت لقيتي. سي كلير. دونك هذه هي لا بروميير بارتي. نجي نكمل لكم هذه القضيه ديال دومينو. هذه سي غاغ بانها كتحط قليل فين كتحط قليل. انا كنقول لكم من هنا لا اعتبرتي بان لا مالادي دومينونت، لا اعتبرتي بان لا مالادي دومينونت ماشي ريسيسيف، يعني هاد 1
sur 2500 كيقول لك لا مالادي دومينون، وهي غالبا كتعطيك واحد لا فالور كبر من هذه بزاف. اش كدير نتايا؟ ما كتعتبرش 1 sur 2500 هي كيو او كاري، ولكن اش كتعتبرها؟ كتعتبرها بي او كاري زائد 2 بي كيو. راه حيت من غتكون ايتيغوزيغوت راه غيبان مريض، حيت هاد لاليل دومينو لاليل ريسيسيف، والدومينو هو اللي غالب دونك غيبان مريض. داكشي علاش درنا لا سون ديالهم بجوج. سي كلير؟ دونك اسيدي هنا اش خاصك دير اسيدي؟ خاصك تخرج ليا كيو، حيت كيو هي الساهله، هنا ما نقدروش نخرجوا بي، صعيبه بزاف. يعني انت غدير ان كيو او كاري كتساوي اش سولون لا لوا د هاردي وونبرغ. لا لوا غتقول لي سولون لا لوا دو هاردي وونبرغ، غتقول لي بي او كاري زائد 2 بي كيو زائد كيو او كاري كتساوي واحد. وغتجي هنا غدير لي واحد ناقص واحد على 2500 كتساوي شحال؟ كتساوي تقريبا نقولوا 2499 على 2500. وغتحط لا فالور هنايا، وهذيك لا فالور اللي خرجت لك هنايا اش غدير ليها انت سيدي؟ غتجي غدير ليها كيو او كاري ولا كيو كتساوي الغاسين ديال هاد لا فالور اللي هي 2499 sur 2500، وغتخرج لك هذيك لا فالور. ومن بعد اش غدير؟ عاوتاني غدير بي زائد كيو ايكال 1، وغدير عاوتاني واحد ناقص اش ناقص كيو، وغتلقى بي ديالك صافي. وديك الساعه من الاخر غدير ديك لا ميثود اللي درناها، غدير بي او كاري شحال كتساوي. ها انت لقيتي بي، غدير ليها او كاري باش تلقى لي فينو يعني لي فريكونس جينوتيبيك، غدير لها او كاري 2 بي كيو عندك بي وعندك كيو غضربهم بجوج، وكيو او كاري ديجا انت حاسبها وانت لقيتي الجواب. هذه في لوكال عطاك دومينو. لا كانت لا مالادي اوتوزوميك دومينو، لا كانت اوتوزوميك دومينونت ماشي تعتبرها لي او سكس حاجه اخرى، هي اللي غنونطاميها في لا فيديو اللي جايه. صافي عقل لي عاد لي دونسيون دوينا لو كا ديال ريسيسيف هي اللي كتكون ديما في لي زيكزامان ناسيونال. بالنسبه للدومينو كتكون شويه غاغ، ولكن درنا ليكسيبسيون وريتكم كيفاش تخدموها باش تعرف اش كدير. خاصك تخرج كي او كاري حيت هي اللي ساهله باش تخرج كي بي او كاري، ما تقدرش تخرجها حيت لاصقه فيها 2 بي كيو. سي كلير؟ دونك هذه لا بروميير فيديو، غندوزو لو كا ثاني ان شاء الله.